السلام عليكم. عندنا هنا المخطط ورسمه على شكل إصبعنا، نريد نرسمه بالأوتوكاد. نلاحظ عندي إنه كلها أقواس، عندي دائرتين، دائرة صغيرة دائرة كبيرة، عندي قوس براديوس، وعندي قوس ثاني بالأسفل كذلك براديوس R10 و R15. المسافة عندي أهم شغلة المسافة بين الدائرتين من خلال السناتر، من سنتر إلى سنتر هاي الدائرة مسافة بيناتهم 10. فأول ما أبدي أرسم خط لاين فعل الأورثو، خط طول 10. هسه هاي النقطة، نقطة هذا الخط، نقطة البداية والنهاية مراكز هاي الدائرة. سيركل، أرسم من البداية دائرة، إيش قد نصف القطر مال الدائرة؟ 1.5، راديوس 1.5. هاي الدائرة نصف القطر مالها 2. سيركل 2. بعدها عندي أرسم هذا الخط وهذا الخط. عشان أرسم عندي مسافة بيناتهم 1. الزاوية على الخط الأفقي 45، ففاعل بولار 45. أرسم من المركز زاوية 45 طلالي خط المداد، خط على التعيين، المهم يتقاطع مع الدائرة، محيط الدائرة. عندي مسافة بيناتهم 1، فأقول له أوفست 1. العفو، أوفست 0.5، هي المسافة بيناتهم 1، 0.5 المسافة هتصير 1. عندي هذا القوس R.75 عشان أرسم، والمركز ماله ما محدد. هروح على ارك درو، ارك ستارت اند راديوس 0.75. طبعا هنا رسموا لي اسفل، فانا امسحه لان بديت من هالنقطة الى هالنقطة وطيت راديوس، امسحه واكتب درو ارك ستارت اند راديوس، بس ابدي من هنا الى هنا 0.75. راح يطلع القوس فوق. ترم، امسح هذا الخط اللي استخدمته. فراشة من جهة اللوح نفس الحالة لهاي الدائرة، من مركز الدائرة أرسم خط بزاوية 45 على الأفق يتقاطع مع الدائرة. المسافة بيناتهم 2، أوفست 1. أرك درو أرك ستارت اند راديوس ستارت اند. راح يطلع القوس من بديت من هالنقطة إلى هالنقطة، القوس صار لي أسفل، لا أعيده. درو ارك ستارت اند، ابدي من هنا الى هنا حتى القوس يدلي فوق. الراديوس مال هذا القوس 1.5. رن. هسه ابدي ارسم القوسين اللي فوق والجوا، هذا القوس وهذا. عندي R15 و R10. فأول ما أبدي بقوس الجوا من درو سيركل تان راديوس تان راديوس 10. أما الفوق درو سيركل تان راديوس تان راديوس 15. ترم هاي الدائرة مع الدائرة
نختار هاي ترن تيار نعمل مع هاي مع هاي، أزيد الخط بالنص نفس الشكل نفس